عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لا عجبك الفيديو ما تنساش تضغط على زر الاشتراك وال like. والله ما نكذب عليكم الا تلفت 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 ودخت ملي شفت هذا المستشفى. هذا مستشفى يتحول الى وكر الدعارة، وماشي مشكلة، ماشي في بنايات اللي نقولوا في شي مكان اللي بلاصة بنايته قديمة، ولا يعني في بنايات حديثة. هذا اضعف ايمان غتلقى هاد البنايات مبنيين واحد 6 سنين ولا 5 سنين، يعني مكان جديد. كيفاش تحول هذا المستشفى لوكر الدعارة؟ ما عرفناش الاسباب. المشكلة بعض اللافتات اللي معلقين فيه باقيين جداد، وبيوتها، مكان العلاجات، كلشي باقي جديد. كيفاش تم هجر هذا المستشفى هذا وعلاش؟ وحنا اللي في هاد الوقيته كنعانيو من ضعف المستشفيات وضعف بزاف د الحوايج، وكنشوفوا بحال هاد المستشفى تبارك الله كبير تم التخلي عنه. شاهد معي الفيديو. لا رقيب ولا حسيب. اذا الاخوان، انا كنتمنى اي واحد دخل هذا البث المباشر والا ي partager معنا هذا البث المباشر، لان كما شفنا الشباب اللي كيطالبوا بالصحة وكيطالبوا بالتعليم. partagez هذا البث المباشر فعلا باش يوصل لوزير الصحة بان على قولة الله اكبر، بان الشباب تطلب الاستقالة ديال وزير الصحه. اليوم انا كنجي لهذه البلاصة هذه وخديت المعطيات، شنو كيوقع هنايا بالضبط في هذا المستشفى القرب، شنو كيوقع هنايا. انا غنقول لكم شنو كيوقع هنا، خليكم معايا، ولكن partagez باش هذا البث المباشر يوصل، لان الشباب كامل ساخط على الصحة والتعليم والمطالب بكرامه. اليوم احنا غندخلوا وغنوريوكم، يعني غنحاولوا باش غنقربوكم على قولة الله اكبر على هذه الكارثة اللي اليوم غنشوفوها وعلى المباشر قدامكم متابعي الكرام. طارق، كيفاش حتى وصلتي هنا وكيفاش احتجتي هذه المعلومة وكيفاش وهذه؟ انا غنوريكم كيفاش، خليكم معنا متابعي الكرام. تبعني اخويا يوسف على بركة الله، هنا باش نوصلوا الصوت ديال المواطنين ونوصلوا الصوت ديال الناس اللي كطالب فعلا بالمستشفيات. اجي معايا السي يوسف. متابعي الكرام، ما يجيكمش هادشي غريب، هادشي واحد هنا. هادشي ما يجيكمش غريب، غيبانوا لكم الحوايج منشورين في مستشفى، ما يجيكمش غريب، خليكم معايا. ولا لقاو شي راجل كبير تكلم. اذا المتابعين الكرام، متابعين جريدة عبير، torche torche، عطيني ال torche. ما يجيكمش غريب الا جيتو لقيتو متابعين الكرام بان هنا كينعس متشرد او لا هنا كيداروا شي حوايج. لهنا غندخلوا غنقربكم اكثر واكثر. خليك السي يوسف ما تهضرش دابا، تنقربوا متابعين اكثر واكثر باش نشوفوا فعلا هذه الكارثة هذه. هنا متابعي الكرام، شوف المدخل ديال هذا المستشفى كيفاش داير. partagez معنا هذا البث المباشر. بلاصة السيارة هذه، بلاصة السيارة. شنو كاين يوسف يوسف؟ هذه بلاصة الطوموبيلات، غيدوزو من هنا يحطوا المريض هنا يدخل السبيطار. عاود لي هنا شنو كاين هنا؟ هذه بلاصة السيارات. غتطلع l'ambulance من هنا تحط المريض هنا يدخل السبيطار. خلينا هذه اجي السي يوسف نشوفوا الكارثة العظمى، عاد نشوفوا فين كتوقف السيارة رغم بان ما كاينه السيارة. اذا المتابعين الكرام، لاحظوا معنا مستشفى القرب، يعني فضيحة من العيار الثقيل، فضيحة اللي اليوم خاص وزير الصحة يتحمل المسؤولية. اليوم كنقولوا اجي السي يوسف، اجي السي يوسف، قرا معايا شنو هي هذه، قرا معايا السي يوسف شنو هي هذه، قرا معايا السي يوسف. قاعة الفحص الطبي رقم 3. خويا يوسف نشوفوا نقراو المتابعين الكرام. المركز الصحي تمسنا، جناح استقبال والارشادات، مستودع ادويه، قاعة ممرض الرئيس. فعلا ها هو كاين قاعة ديال الممرض الرئيس، ولكن الرئيس فينا هو؟ قاعة العلاجات كاينه القاعة ولكن العلاجات فينا هما؟ قاعة الطبيب الرئيس فينا هو الطبيب ولا الرئيس؟ قاعة الفحص الطبي، جناح B. قاعة الفحص الطبي، صحة الأم والطفل، تتبع الحمل، التخطيط العائلي، التلقيح والتغذية، الكشف المبكر للسرطان. اجيو خليكم معنا، ولكن بارطاجيو هذا البث المباشر. اجي يا سي يوسف مداوم هنا. لا غير اجي تشوف، اجي تشوف التلقيح. When news breaks, you're the first to know. In seconds, you receive. هذا تبارك الله المريض. ها كاين واحد المريض غنبرزطوه. بارطاجي المتابعين الكرام باش هذا البث المباشر يحاول يزلزل ويعرف وزير الصحه. ها علاش الشباب كيطالبوا بالاستقاله ديال الوزير، ها علاش الشباب كيغوتوا، ها علاش الشباب تيقول لك بان راه فعلا تمسنا، راه الناس اللي خارجه كطالب بحقوق تمسنا راه ما فيهاش مستشفى. ها انت شنو هي هذه؟ هذا راه مستشفى القرب هنا بتمسنا. زيد خليكم معايا متابعي الكرام، غتلاحظوا الادوية يعني مشتتة. نشوفوا قاعة العلاجات السي يوسف. اجي نقربوكم قاعة العلاجات متابعي الكرام. خليك قاعة العلاجات، لا داعي باش نوريكم قاعة العلاجات. شوف شوف. لا لا. شوف شوف. لا يا يوسف، لا. قاعة لا لا لا، لا يوسف لا. هنا غنقول شوف. هنا شوف. هنا غنقول بركه، هنا غنقول بركه. وزير الصحه، ساس يوسف. شنو هذا الشيء هذا؟ اش هذا الشيء هذا؟ اش هذا؟ اش هذا الشيء هذا؟ اذا المتابعين الكرام، متابعين جريدة عبير، بارطاجيو هذا البث المباشر باش يوصل فعلا الى وزير الصحة وكل مسؤول على الصحه. واش مدير الطبيب ولا مديالاش؟ شنو هي هذه؟ عطيني.